الراجل ما تيجيش بالعناد، الراجل تيجي بالكلمة الحلوة والتلحليح. ياك قالوا المراة الحلاحه غلبت السحاره. ايوا بقاي تعاودي ليه في هذيك الهضرة ليل ونهار، قولي ليه باللي الناس كيهضروا على ولدو في المجالس، وباللي بوجمعه التاجر عينيه على المامون لبنتو. وانتي زيدي من عندك شي فخرات. فهمتي ولا نعاود لك الكلام؟ فهمت لاله دواحه، غادي نشديه الودن وما نطلقها حتى يكون اللي بغيت. تبارك الله عليك لاله سميرة، ما نخافش عليك. سيري سيري قضي شغالك قبل ما تشدك الشتا. الطريق كلها وكلام دواحه تنخر في راس سميرة بحال السوسه. وفي الليل.